It's a big idea. الواحد مننا أول ما بيجي ألمانيا بيبدأ يستقر ويدفع مصاريف السكن ويدفع الكورس، بيحس ان الفلوس بتتسحب منه واحدة واحدة. وكلنا عارفين الحسبة الشهيرة بتاعت ان اليورو بيساوي 10 جنيه. الموضوع دوت مش بيحسوا الطلبة الأجانب بس، الطلبة الألمان نفسهم كمان بيحسوا الموضوع ده. الحل للموضوع دوت يا إما الأهل بتتكفل بالمصاريف بتاعت الطالب، والموضوع دوت خصوصا كمصريين صعب ومحتاج ثروة. الحل التاني إن الطالب يكون جاي بمنحة أو يجي ألمانيا ويقدم على منحة مالية تتكفل بكل مصاريفه. الموضوع ده صعب ومعقد ومحتاج شروط كتير، وبكده مش هيتبقى غير حل أخير هو العمل. الشغل هو الحالة الطبيعية هنا في ألمانيا، وده اللي وضحته دراسة عملتها شؤون الطلبة في الجامعات الألمانية. الدراسة بتقول إن تلتين الطلبة سواء ألمان أو أجانب بيشتغلوا في الأسبوع من 13.5 ل 15 ساعة. وطبعا كمان الموضوع دوت بيزيد من سنة لسنة. في 3 أنواع هنا هو للعمل في ألمانيا. أولهم فولت سايت، تاني حاجة تايلت سايت، وآخرهم 450 بازس. الفولت سايت دوت بيبقى غالبا مش للطلبة، هو بيكون بدوام كامل. تايلت سايت بيكون شغل بدوام جزئي بحد أقصى 1000 ساعة في السنة، وبحد أدنى للأجور 8.5 يورو. بيكون عليه ضرايب، بس الضرايب ديت ميزتها ان هي بترجع لك اخر السنه تاني. النوع الاخير هو 450 بازس، وده واضح من اسمه، الواحد بيقبض بس 450 يورو في الشهر. وميزته ان الشخص ما بيدفعش ضرايب طول ما هو شغال في الشغل ده. ليه طريقتين في الشغل. الطريقه الاولى انك تشتغل عادي الساعات اللي تقدر تشتغلها في الشهر، بس ما تقبضش في اخر الشهر غير 450 يورو. وبعد كده لو عندك امتحانات او في شهور ما تقدرش تشتغل فيها بيتحولك اوتوماتيك 450 يورو تاني. الطريقة التانية بتاعته انك تشتغل عدد ساعات في الشهر بس على قد 450 يورو. طبعا الشغل للطلبة بيكون الحاجات البسيطة زي المصانع، زي النظافة، حراسة، مطاعم، بس بعضهم بيكون محتاج كورسات قبل ما تبدأ للعمل. طبعا بالنسبة لتوافر فرص العمل فده بيعتمد على المدينة. المدن الكبيرة بيكون فيها فرص عمل أحسن، بس هترجع بعد كده تشتكي من ارتفاع مستوى المعيشة خصوصا في السكن، وانت واختيارك يا ريس. بكده أكون خلصت الجزء الأول من سلسلة الفيديوهات اللي بتتكلم عن الشغل، وإن شاء الله استنوا الجزء التاني في أقرب وقت ممكن. في حاجة أخيرة نسيت أقولها لك. لو عجبك الفيديو اعمل سبسكرايب عشان تستفيد أكتر، ولو عايز تفيد الناس اعمل شير وخلي كل الناس تستفاد. سلام. جوه البلد عامله ازاي، يومه عامل ازاي، بيصحى الساعه كام، بيروح كليته امتى، كل الحاجات اللي هنتكلم عنها دلوقتي. بالنسبه للطالب يعني المتوسط بتاعه عشان يصحى الصبح الساعه 7 تقريبا،